إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. السلام عليكم خوتي خواتاتي.
لي زيتاب ديالو. من بعد ما اكتيفينا الويفي كيكون النظام هو بانه خدام معك 100%، ما عليك داك الساعات الا تمشي للبلاي ستور او لا عندك لي فيشي تيليشارجهم بصيغه الابيكا اكس ابيكا ولا ابيكا. نورمالمون الخدمه ديالو ساهله بحال اللي خدام في التليفون عادي جدا جدا، ما كاينش شي مشكل، ما كايناش شي صعوبات. تمشي للبلاي ستور كتاكتيفيه بحالو بحال جميع التليفونات، ما كاين حتى شي مشكل. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم وكنتمنى انكم تفاعلوا معنا. شكرا لكم، ساعتكم سعيده.